شوفوا حبيباتي عزيزتي الغاليات، التقنطة أو طمينة ال gaufrette أو طمينة بالشوكولا جات ما شاء الله، جات روعة. إذا عجبتكم وصفتنا هاي وصفاتي ادخلوا لقناتي واشتركوا لي، تفاعلوا مع قناتي، تفاعلوا. إن شاء الله تعجبكم وصفتنا نهار اليوم وتعجبكم وديروها. إذا عجبتكم هذه وصفتنا اليوم وصفاتي ادخلوا قناتي واشتركوا لي، خلوا لي تعليق، خلوا لي j'aime. إن شاء الله نتلاقوا في وصفات أخرى بإذن الله تعالى. كل عام وأنتم بخير بمناسبة مولد النبوي الشريف، إن شاء الله ينعاد عليكم بالخير واليمن والبركات يا رب العالمين. شهيتكم في الجنة بصحتكم وشهية طيبة. حبيباتي عزيزتي الغاليات، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير لاباس ومعنيين. اليوم جيتكم بواحد الوصفة، وصفه رائعة اللي يحبوها كامل ونديروها في المولد النبوي الشريف، طمينة التقنطه. شوفوا راني بديت بسم الله، درت 3 كيسات فارينه راني نحمس فيهم. شوفوا حبيباتي نحمسوهم حتى يولوا على شكل وردي، ما نحرقوهمش باش ما يطلقوناش المرورية. شوفوا حبيباتي نحمس هادو كامل، من بعد كنغرب لهم او نصيرهم في صفايه باش ما يديروناش les grumeaux او الحبيبات. نزيدو نحمسو كاس جلجلان، نزيدو نديرو كاس كاوكاو ونديروه في الكوشة يتحمر. شوفوا حبيباتي ونديرو 2 كيسان حليب لحظة، نزيدو نحمسوهم. شوفوا بهذه الطريقة كيما نحمسو الفارينه، ومن بعد كنشوفوهم كيفاه نوجدوهم. هذه التقنطه تجي روعه، تجي بنينه ان شاء الله. حبيباتي دوك نزيد نحمس حليب لحظة، درت 2 كيسان او 2 كؤوب منها حليب لحظة. دوك نحمسهم تانيك حتى يولوا dorés، ما نحرقوهمش حبيباتي باش ما يوليناش يطلقنا المرورية. دوك نحمسوهم بهذه الطريقة، نزيدو نحمسو الجلجلان الكاوكاو ونديروه في الفرن يتحمر. باك نرحو كلش مع بعض ونشوفو التقنطه او طمينة الشوكولا مع بعض كي نوجدوها او نحضروها. دوك نكمل انا نحمس كامل هذا هكذا الحليب لحظة، نخليه حتى يولي doré. باك ننزعو من النار نديروه في طبسي، نخلوه حتى يبرد، فارينه تبرد، حليب الحرارة يبرد، ونزيد نحمسو الجلجلان مع بعض. حبيباتي ان شاء الله تكونوا بخير لاباس ومهنيين. اليوم جيتكم بوصفه جديدة، وصفه رائعة، وصفه طمينه الشوكولا او التقنطه. واش فيها المقادير؟ درت 3 كيسان فارينه محمصه. شوفوا حبيباتي درت الكاس الاول، دوك نزيد ندير كاس ثاني. شوفوا حبيباتي حمستها وخليتها حتى بردت. دوك درت الثاني، دوك نزيد ندير كاس الثالث بهذه الطريقة. دوك تشوفوا المقادير تدريجيا، المقادير نديروهم تدريجيا وتشوفوهم معايا. تجي ما شاء الله هذه التقنطه او طمينة الشوكولا. كاس الاول، كاس الثاني، دوك درت كاس الثالث. حوالي 3 كؤوب من الفرينة محمصه وخليتها حتى بردت وصيرتها حبيباتي. صيروها كي تحمسوها، صيروها حبيباتي باش ما نديرناش les grumeaux هذوك الحبيبات. شوفوا درت كاس حليب لحظات كذلك هو محمص. نديرو كاس جلجلان محمص ومرحي، راني كامل كيلتهم حبيباتي بهذه الطريقة. لهنا درت 2 كيسان كاوكاو محمص ومرحي، راني مكيلتهم 2 كيسان. شوفوا هكذا 2 كيسان. دوك نديرو كاس من السكر glacé. درت كاس من السكر الناعم او سكر glacé. نزيدو كاس من حلوة الترك هكذا. نزيدو حوالي كوب من ال gaufrette او 2 كيسان من ال gaufrette مفتت. شوفوا هكذا بهذه الطريقة، كوب الاول ونزيدو كوب الثاني. كوب الثاني. شوفوا حبيباتي، نزيدو 3 مغارف من الكاكاو من النوعية الجيدة. المغرفة الأولى، المغرفة الثانية، والمغرفة الثالثة. عزيزتي الغالية، راني درت كامل المقادير، دوك نخلط كامل المقادير مع بعض بهذه الطريقة. شوفوا حبيباتي، نخلط كامل المقادير باش تندمج، ونزيدو نديرو 3 مغارف من الشوكولاتة الطلي او شوكولا طرية. شوفوا باش يندمج كامل هذا الخليط. وفي الاخير نديرو كاس حتى 2 كيسان من الزيت، حتى باش تولينا الطقنطه او الطمينه تكون طرية، باش نقدروا نمشوها نحطوها في الطبسي. شوفوا نخلطوا كامل هذا المقادير، بعد نشوفوا نديروا الزيت ديالنا. خلط كامل المقادير، جاوني المقادير شوية بزاف، راني نقص ما نديرهاش كامل، تقدروا تخبوها وديروها في مرة اخرى. شوف انا درت باش يجوني غير قص 2 طباسه او 2 صحون. شوفوا حبيباتي، دوك نزيد ندير 2 ملاعق من الشوكولاتة الطالع. شوفوا حبيباتي بهذه الطريقة. شوفوا المغرفه الاولى، نزيد المغرفه الثانية. شوفوا نحركوا كامل هذه المقادير هكذا، باك نخلطوها بالزيت حبيباتي. انا ما نديرش الزبدة، الزبدة شغل تجمد حبيباتي، ولا الزيت تبقى هي هي. ديروها بالزيت تجي بنينه، تجي روعه، تجي ما حصلتش. هذه الطمينه تاع الشوكولا وال gaufrette تجي روعه بنينه، وتزين لكم تشد لكم ما تخسرش. شوفوا انا نخلط كامل هذه المقادير، باك دوك نبدا ندير في الزيت حتى تطرالي. حبيباتي عزيزتي الغالية، راني حرت كامل المقادير هذيك الشوكولا، خلطتها مع الخليط. دوك بسم الله نبداو نديرو الزيت حبيباتي بهذه الطريقة، ونبداو نحركو. شوفوا حبيباتي نحركو فيها حتى تطرالنا، ما تخلوهاش جارية بزاف، ما تخلوهاش يابسة بزاف. شوفوا حبيباتي، دوك انا نكمل كاع نخلط هذا الخليط. راك تشوفوني درتها في الطباسه وكيفاش شبحتها. كل مرة نحركو حبيباتي هذه الطريقة حتى نشوفوها بدات تطرى، نحبسو الزيت. دوك انا نخلط كامل، ماك تشوفوني كيفاه. حبيباتي الخليط راني خلطته، شوفوا بهذه الطريقة. دوك نديرو في طباسه ونزينو، باك نشوفو في طبق التقديم. راني كملتها، شوفوا هكذا لازم يكون شوفوا حبيباتي ما تكونش طرية بزاف وما تكونش ناشفة، خاطر كي تكون ناشفة ما تقدرش ديروها في الطبسي، ما تمشي لكمش. ديروها شوية هكذا من بعد كي تشرب. دوك نديروها في طباسه نزينوها ونشوفوها في طبق التقديم. شوفوا البنات عزيزتي الغاليات، التقنطه او طمينه بالشوكولا كيف جات روعه، جات ما شاء الله. شوفوا زيناها بهذه الطريقة وانتم زينوها كما حبيتوا. اذا عجبتكم وصفه نهار اليوم وصفاتي، دخلوا قناتي، اشتركوا لي، خلوا تعليق، خلوا لي اشتراك باش يوصلكم كل ما هو جديد. بارطاجوا الفيديو مع الاحباب والاصحاب والاصدقاء لتعم الفائدة. بمناسبة المولد النبوي الشريف، كل عام وأنتم بخير، كل عام والشعب الجزائري بخير، إن شاء الله ينعاد عليكم بالخير واليمن والبركات، كل عام وأنتم بخير، بصحتكم وشهية طيبة.